انت في الدار ومرتك داخله للدار، من الطريقة باش مرتك غتسلم عليك غنقول لك نوع العلاقة اللي بيناتكم. دخلات وباستك بوسط الحب في ال centre، راك عايش شهر العسل، العسل الحر. دخلات وباستك بوسط الحب غا في الحنك، راك عايش شهر العسل، العسل غا ديال السنيده. دخلات وباستك جوج بوسات ديال تساطيح بالزربه، عرف راسك راه العسل تقادى ووليتي تتبان ليها بحال محمد خالها. دخلات وسلمات عليك بيديها سلام قاصح، عرف مرتك ما بقاتش مرتك، مرتك تحولات وولات الاخ عبد الرحمن مول المسك. دخلات وسلمات عليك بهدوء غاب الطرف ديال صبعانها، هذاك راه الهدوء اللي قبل العاصفة. دخلات لا سلام لا كلام، قلب على محامي ولا عندك شي حاجة كتبها في سميت امك. دخلات وقالت ليك ما سمعتيش الصونيت يخ. من بعد هاد كلمة يخ غتسمع من الصمتة لتحت. بقيتي في الدار وسكتي غادي يبدا يعيطوا لك في الدرب رويجل زبيدة. بقيتي في الدار وما سكتيش غيلعب الدور ديالك في برنامج مداولة الفنان عبد الرحيم المنياري، وشرف ليك يلعب الدور ديالك السي عبد الرحيم المنياري. قول لي في ال commentaire كيفاش تسلم عليك مرتك ملي تتكون داخله، او كيفاش تسلم عليك راجلك ملي تيكون داخل، ومن خلال هذا السلام غنقول لك نوع العلاقة اللي بيناتكم.